أهلا بكم مع أخبار النادي الأهلي اليوم. خبرنا الأول: تعرف على تشكيل الأهلي الأقرب لبداية لقاء الليلة ضد فريق الزمالك. تشكيل الأهلي الأقرب: محمد الشناوي، كوكا، محمد هاني، ياسر إبراهيم، ياسين مرعي، مروان عطية، أليو ديانج، بن رمضان، زيزو، تريزيجيه، جراديشار. خبرنا الثاني: محاضرة فنية من جيستروب للاعبين قبل مواجهة الزمالك في نهائي السوبر. يعقد جيستروب محاضرة فنية مع اللاعبين داخل فندق الإقامة في 3:15 مساء اليوم بإذن الله قبل التوجه إلى الملعب. المباراة هتكون في 5:30 مساء، وجيستروب هيعقد المحاضرة الفنية دي مع اللاعبين داخل فندق الإقامة في 3:15. في الجلسة دي بقى هيعمل ايه؟ هيتكلم مع اللعيبة عن الجوانب الفنية والتكتيكية الأخيرة قبل التحرك للاستاد، ويعلن رسميا عن التشكيل الأساسي. خبرنا الثالث: حلمي طولان يعلن عن ضم محمد عبد الله لاعب الأهلي لكأس العرب. أعلن حلمي طولان عن ضم نجم النادي الأهلي الشاب محمد عبد الله للقائمة الأولية في كأس العرب 2025، البطولة اللي هتقام في قطر. خبرنا الرابع: محمد المحمودي، الميلان وانتر ميلان واستون فيلا مهتمين بالتعاقد مع حمزة عبد الكريم. أكد محمد المحمودي على أن كشافين أندية الميلان، انتر ميلان، استون فيلا بيتابعون حمزة عبد الكريم ويرغبون في التعاقد معه في شهر يناير، والأهلي وعدوا بالمشاركة مع الفريق الأول بعد العودة من كأس العالم. خبرنا الخامس: شوبير يكشف عن موقف إمام عاشور واخوان بزيرة من المشاركة في لقاء اليوم. أكد شوبير على أن إمام عاشور شارك في التدريبات بشكل كامل وبشكل منتظم، ولكن صعب يلحق مباراة الزمالك النهاردة، وبرضه خوان بزيرة لم يتعافى من الإصابة ولن يشارك في لقاء اليوم.